الترول اليوم في كولومبيا، الروينه. Dígale, dígale. Les habla el Cabito Jiménez desde acá de Medellín, Colombia. Un saludito a mi gente allá en Marruecos. كولومبيا ما تخافش على حسابي. Bienvenidos a Medellín. Bienvenidos a Medellín. مرحبا بكم في ميديجين، Comuna Trece. Presentando el barrio y los callejones, hay unos mamones, pero yo. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. في station ديال المترو ديال بوبلادو كنتسناو المترو باش غنمشيو ل Comuna Trece. اسمع، او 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 هذا هو المترو ديال ميديجين. حنا لقيتونا دابا حنا في المحطة ديال بوبلادو وغنمشيو نكتشفوا Comuna Trece. تصوروا معايا هاد la ligne ديال المترو عندها اكثر من 30 عام وكتلقاه ديما عامر. دابا ال week-end خاوي شوية ولكن في السيمانة مطرطق. يلاه هبط واحد المحطة سميتها سان انطونيو، هنا فين غنديروا ال transfert. Donc هبطنا من المترو الاخر وناخذ دابا المترو باش نهبطوا في Comuna Trece. تصدمت بقوة النقاوه، المتروات نقيين لواحد الدرجة ما تصوروش، ما كاين لا وسخ لا والو لا ريحه خايبة. وصلنا حاليا لباريو سان خافير، باريو سان خافير اللي حتى هو ولي ولي يقتلوني هنايا. حتى هو محسوب على هذا الباريو سان خافير، حتى هو محسوب على Comuna Trece. باش كتوصل لل station ديال المترو ديال سان خافير خصك تاخذ واحد الباص بحال هكا اخضر هو اللي غيطلعك للفوق، هو اللي كنتسناو دابا، كنتسناو النمرة ديالنا اللي غنطلعوا فيه. حنا يلاه طلعنا للطوبيس، انت عماريا عم سيدي، ها كيف متصل اش غنديروا؟ Comuna Trece. هاد ميديجين عامرة عقابي، ترى ما كاينه طلعات، خصك تكون مسوفلي ديال بصح. شوف condition physique هادشي. يلاه بدينا. شوف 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 le décor اللور، واو عالام. حنا دابا متواجدين في اشهر حي شعبي وغنخيطوه زنقه بزنقه، نخيطوا هاد الباريو زنقه بزنقه، ما غنمشيو من هنا حتى غنعرفوا كلشي. ليه في الراس كاينه واحد la fosse، ثاني اكبر fosse اللي مدفون فيها البشر. عرفتي شحال ديال البشر مدفون من جهة اخرى ديال الباريو؟ ما نعاودش لكم. Ya nos explicaron un poquito de todo, la historia. هنايا هذا كان اخطر حي في كولومبيا اللي تحول دابا سياحة. Esto realmente volvió turístico hace como unos 10 años, dicen. السياح قدروا يدخلوا فهمتيني tranquille. Pero anteriormente era muy peligroso y, o sea, a pesar de todo lo, o sea, de todo lo malo que había aquí, sacaron cosas muy buenas y ahorita esto se volvió muy turístico. بزاف ديال الناس كيقول كيديروا فيديوهات كيقول لك انا دخلت اخطر حي في البرازيل، اخطر حي في فنزويلا، ولكن راه ماشي اخطر. دابا par exemple هنايا حنا دابا في Comuna Trece، حي خطير ولكن ما خطير ما والو. انتم كما كتشوفوا كاميرا ما طارت ما والو. بيطاري في فنزويلا حتى هي كيقول لك خطيرة ما خطيرة، ولكن راه ما خطيرة ما والو، تقدر تسارى فيها، حي شعبي عادي. هاد الاحياء الشعبية كانوا خطر شحال هادي، ما دابا تنقاو فهمتيني، الحكومة نقاتهم. دابا غنتساراو فيها وغتشوفوا الحي الشعبي كيفاش تحول وكيفاش ولا من حي شعبي خطير لحي سياحي. واحد الشيء غريب اللي لقيت هنايا في ال Comuna Trece هي كاينين des toboggans بحال هكا، الا بغيتي تهبط لتحت ديال الحي تقدر تهبط زالق عادي فهمتيني tranquille. حماق علامة الشعب. كاع ما وريتكم شكون معنا اليوم، ال primo ديال ماريا هو ال guía turístico ديالنا اليوم كيعيشنا. ¿Qué más, hermano? Muy bien. Muy bien. Bienvenidos a Medellín. Bienvenidos a Medellín. Mi guía, que es mi primo, y él nos está explicando un poquito de todo. سرا بكم شوية واحد داك الشارع الكبير عامر بالصداع، عامر بالغوات مزيكا. نطلع نوريكم شوية الاجواء من الفوق. ولكن راه عرفتي شنو، وتعيا ما تهرب من الموسيقى، تابعاك تابعاك. واو شوفوا لي على منظر. ووو ميديجين الدراري، ميديجين واعرة. Papi, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesta pa' ti. Te llevo una noche a Medellín, que yo soy tuya. Aprieto, Mundo Saco. muerdo. Y la política nomás. Delicioso. Glace ديال المانجو، شادين مانجو ومتلجينو، واعر واعر مانجو متلج. كولومبيا معروفة بهذا المشروب العجيب كيعيطوا لها michelada، كيصايبوها بالمونادا، بالمانجو، المونادا ولا ال cerveza. عرفتي اللي حمقني في هذا الحي هو الشباب ديال هذا الحي هذا كيتجمعوا. وكيديروا des spectacles، des shows باش يترزقوا الله، باش يحيوا هذا الحي. Listo, parcero. Marruecos. Marruecos. Sí. Viene de lejos una bulla para él. Porque yo no hablo marroquí, pero bienvenido a Medellín, porque para mí, parcero, yo soy todo un super saiyajin. Como el magnesio a Marruecos, سلام عليكم. Con ella, con ella, con ella, con ella, con ella, con ella, con ella. ربح على امك كلا ازقه كي دايرين، ولكن راه المزيكا كتسمع في اي قنت، ما يمكنش دوز من شي زنقه ما فيهاش مزيكا. حي شعبي وفيه escalator، ماشي modernisation، هذه mondialisation. هذا هو الحي ديال بابلو اسكوبار، هنا فين كان حاكمها، من هنا منين ناض الروينه الكحله. تاثروا اليوم في كولومبيا، الروينه الروينه. Dígale, dígale. Les habla el Cabito Jiménez desde acá de Medellín, Colombia. Un saludito a mi gente allá en Marruecos, a Garbimbas. Este es mi nuevo escolta, mi nuevo guardaespaldas. Ahí les voy a mandar una avionetica llena de mi producto, pero no se la chupen toda, dejen al. دخلوني لواحد العالم في شكال لبسونا نظاظر 3D، كيبان لك داكشي في شكال بحال اللي مبوق، عرفتي، حاس راسك بحال في l'espace. Parceros، الا جيتو ل Comuna Trece قلبوا على تاتيانا، سيريكم دروبه القناه كامله، حافظه الدروبه كاملين. انستغرام تاتيانا Comuna Trece. ها هي تيتيزا، hola. Hola. Bienvenidos a la Comuna 13 con Tatiana. بزاف ديال الناس كيقول لك كولومبيا خطر، ما تمشيش ليها، فيها الاجرام، فيها الاقتلاع، فيها السرقه. الصراحه داكشي كله خصك تجي باش تشوف داكشي بعينك. تقدر تسارى عادي، هانتوما السلسله مكانه tranquille. الواحد خصو يحيد عليه دوك les préjugés ويجي يشوف بعينيه. هذا ماريا يلا تلاقات بعائله ديالها، خوها، اختها، الوالد ديالها، كلشي هنايا حاضر. الفرحه الفرحه، تقريبا شي سنين ما شافت خوتها. دابا يلاه رجعنا دابا لكولومبيا، هم عارفين الغربه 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 صعيبه. هذه اخت ماريا ميليسا البوليسيه، دايره بوليسيه عندكم تحكروها بوليسيه. Dígale, dígale. ترى واقفين معنا. شوف كولومبيا ما تخافش على حسابي. Vamos a comer. A comer. A comer, a almorzar, porque ya no. ¿Qué quiere comer? Una bandeja, una Bandeja cazuela. ¿La cazuela? ¿Cazuela de qué? ¿De mariscos? No. No. ¿De qué? Frijolitos. Frijolito. Frijolitos. Frijolito. Maicitos, ripio de papa, chicharrón. بغات زلافه ديال اللوبيا. Se llama اللوبيا. Frijoles. Se llama اللوبيا. لوبيا. Dígale, اللوبيا. لوبيا. لوبيا، no جوبيا، لوبيا. هذا خو ماريا. ¿Qué más, hermano? Bien, bien. ¿Y usted? Bien, bien. ¿Cómo le pareció Medellín? Chimba. لقيناهم كيفرقوا هاد المونادا هادي بريسا. شحال زوين الفابور بريسا مونادا. Saludos a todos, todos de Parceros de Marruecos. Parceros de Marruecos. Volví nuevamente, pero esta vez estamos en la ciudad de Medellín. Estamos en Colombia. Gracias a Dios, un reencuentro muy bonito con mi hermana María y mi cuñada Medi. Les recomiendo venir a Colombia, a Medellín, a San Andrés, a Bogotá, a todos lados de Colombia. Cada parte de Colombia es espectacular. Un beso.